الحب ولا الجواز؟ احيانا الحب بيبقى اهم سبب للجواز، واوقات كتير بعد جواز بيحصل اسباب قويه بتخلي جواز ده ينتهي او تمنع حصوله من البدايه. يعني ممكن اتنين يكونوا بيحبوا بعض وما يكملوش او ما يجوزوش من الاساس. ليه وايه الاسباب؟ تعالوا نشوف. هل ممكن تتجوزي حد ما بتحبوش؟ ممكن عادي، يعني لو احنا مناسبين او كده. ممكن طبعا. لو انا بحب واحده هتجوزها. هل انت ممكن تتجوز واحده انت ما بتحبهاش خالص بقى؟ لا، ليه اللي يجبرني على كده؟ لو اهلي ضاغطين عليا. انت بتفكري بقلبك ولا بعقلك؟ بقلبي. طب هل انت ممكن تتجوز واحده لمجرد ان هي تحقق لك طموحاتك؟ ممكن، بس هكون بحبها. لو ما بحبهاش، يعني لو حاولت احبها وما عرفتش، لا مش ان شاء الله هيجي تاني، هيجي احسن. لكن انا ما مخليش واحده هي تصرف عليا تعمل لي كل حاجه. ليه؟ انا اسمي ايه؟ المفروض اسمي راجل، انا اللي اصرف عليها واعمل لها كل حاجه. ورجعنا لكم تاني ببرنامجنا حوارات بنات. تعالوا نشوف رأي المشاهير والعلماء عن الحب قالوا ايه. زي تعريف دكتور مصطفى محمود لما قال: الحب ليس اتحاد قلبين وعقلين، بل هو ارتياح فطرة إلى فطرة تأنس بها. وكما قال جبران خليل جبران: لا تبالغوا بالحب ولا تبالغوا بالاهتمام والاشتياق، فخلف كل مبالغة صفعة خذلان. ونختم بنزار قباني لما قال: ما فائدة أن تحبني ولا تفهمني، وأن تفتقدني ولا تبحث عني، وأن أكون من ضمن أشيائك ولا أكون أهمها. وقبل ما نسيبكم ما تنسوش تروحوا على البيج الخاصة بالبرنامج عشان نشوف مين اللي فازت معانا النهاردة ونقول لها ألف مبروك. وانتوا كمان تقدروا تفوزوا معانا بجوائزنا الكتير اللي ملهاش عدد. كل اللي عليكم ان انتوا تعملوا لايك وشير وانتوا هتفوزوا معانا بجوائزنا الكتير. كانت معاكم رضوى البارودي، هستناكم الحلقة اللي جاية. باي باي.